هاد القضية كيتقنها السي توفيق البوشيتي، ومازال لحد الان ما عرفتش ليها اللعبة ديالها. سي توفيق البوشيتي عنده واحد القضية غنقولها للمشاهد اللي كيتفرج فينا، هذه الكارطه اللي كتعرفوها كاملين. توفيق البوشيتي غادي نوري للجمهور واحد الرقم، هو قال لك بحاسه ديال الشم كيعرف الرقم. خلط اخويا، خلط. نخلط؟ خلط اخويا، انا نهز. واش بحاسه الشم عندك شي حاسه اخرى ما عارفيناش حنا كتعرف بها الرقم بالضبط؟ هذاك كود، هذاك الكود، هذاك الكود. واخا سيدي، غادي نشوفوا الارقام هنايا. بلاتي نجي لعندك. تصفيقات على البوشيتي. خلط مزيان. خلط مزيان، خلط مزيان، وانا نهز شي وريقه ونشوفوا اللي فيها الخير. غنخليه هو يهز وريقه. هز ورقة. بسم الله. بلاتي شفتوها مزيان. كاميرا ها هي. شنو هي هادي؟ الصوطه ذهب. الصوطه ذهب. واخا سيدي، بلاتي هز رقم. بسم الله، بسم الله. فين هي كارطه؟ شفتوها مزيان. 5 كوباس. هادي. ما تقولوش راه كنسمعكم. 6 زراوط. سي توفيق. نعم. شنو اللعبة ديال هاد الكارطه هادي؟ هذاك السر ديالها هو انني كاتبها ببرايل بالكتابة ديالنا. ايه. وكنلعبوها حنا، كنلعبوا الدومينو، كنلعبوا الداما، كنلعبوا كارطه، كنلعبوا عادي، فقط انه الكتابة هي سيدي رشيد ما كتبانش لينا هنايا. ما كتبانش لكم لان هي نقاطيها انتوما. شتيها الكتابة هذه طريقه برايل، هذه نقاطي كنقراوهم من التحضيري حتى هما باش دينا الباك وباش بزاف د الحوايج. الله يرحم على اللي خرجها لويس برايل، اللي بها باش خرجوا كاع المكفوفين في العالم كيقراو وكيستافدوا.